تخيل كده عقارك المتهالك طول السنين مش مستفيد منه خالص، والمستأجر عايش فيه بأجرة زهيدة، وفجأة الدولة تعرض عليك هدية السكن البديلة. مصطفى عبد الرحمن رئيس ائتلاف ملاك العقارات القديمة قال إن السكن البديل مش لكل حد، اللي مش مستحق وما تقدمش خلاص، بس بعد 3 سنين هتتم مطالبتهم بالإخلاء بدل 7 سنين. يعني الدولة عملت كل حاجة تساعد المستأجر، وده يعتبر دعم كبير للناس اللي فعلا محتاجة، لأن الملك ضحى وقدم دعم يوصل لحوالي 2.3 مليون جنيه طول السنين اللي عدت. الموضوع مش سهل لأن في ناس لسه بتشتكي من الشروط أو الأسعار أو حجم الشقق، لكن الحقيقة إن الدولة حددت المعايير بعناية عشان اللي فعلا محتاج ياخد بدل مناسب، واللي عنده سكن أو فلوس كتير ما ينفعش ياخد الدعم. عبد الرحمن قال إن القانون الجديد مفهوش طرد وكله تفاوض، واللي رفض السكن البديل أثبت إنه غير مستحق، والملك دلوقتي هيبدأ يرمم عقاره لأنه رجعت له الملكية بعد عقود. يعني كل حاجة اتظبطت بطريقة تحمي المالك والمستأجر في نفس الوقت. انتوا بقى شايفين الخطوة دي حقيقة انها تحل مشكلة الإيجار القديم، ولا لسه في خلافات وهتفضل مستمرة؟